السلام عليكم خياتي، مرحبا بكم في قناتي، قناة ويويز دي زاد. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم راح تكون في المستوى، وان شاء الله تستفادوا مني ولو فكرة صغيرة. نشجعكم ونحفزكم دائما الطاقة الايجابية من خلال فيديوهات قناة ويويز دي زاد. راح ندير معاكم يعني وصفه طياب تاع الدار لينا خياتي، ماشي طلبية. راح ن partager معاكم خياتي وقفه تشوفوها تبان شوية صعيبة، بصح والله يا خياتي ما راهيش حاجة صعيبة. واحد باك يحب يخدم ما يجيش حاجة واعرة malgré سخانه. خياتي راح ندير معكم روتين عفوي صيفي بامتياز. الطياب واش راح نطيب فيه malgré سخانه، قلت لكم البنات هو juste الارادة هي الصح. راح ندير les tartelettes للدار، نسقاو بيهم، نشربوا بيهم قهوة العشية. نديرها داخل البواطه تقعد سمانه، 15 يوم. راح نديرها للدايت، ما راحش ن compliquer الحالة، juste للدار باك خياتي. وراح ندير الرشته، توحشناها. رانا في وقت ال courgettes، ني قلت اليوم ندير رشته معكم خياتي. طرق سهلة، سهلة وسريعه، وان شاء الله دائما نقول لكم يكون الفيديو في المستوى، وان شاء الله يشجعكم ويحفزكم. اللي تكون فنيانه نشجعها ونحفزها، وانتم تاني خياتي تشجعوني بكلام طيب اللي ممكن تخلوه لي، ونقول لكم نحبكم بزاف بزاف بكم. يعني نكمل خياتي. درت les tartelettes قلت لكم للدار، نحب نعمر une boîte ونخليها de côté مليحة. راهي نقولوا vacances، يتسمى اللي حب يجبد راهو قدامه. Les tartelettes: 250 غرام de la margarine، كاس sucre glace ما عمرتوش مليح خياتي، نص كاس تاع زيت، حبه بيض، مغرفه تاع la maïzena، la vanille، ونكملوها خياتي بالفارينه. تخرج la pâte تاعكم شحال من خطره خياتي. راني دايرة فيديو خاص في قناتي الاولى مطبخ ويز ذهبي، ça fait 3 ans. كتبوا باك قناة، كتبوا باك les tartelettes الاعراس ولا مطبخ ويز، تخرج لكم الوصفة خياتي. واليوم راهو روتين malgré راني نقول لكم واش فيها الوصفه. العجينة تكون طرية، ما تكونش يابسة، باش يخرجوا les tartelettes قد ما يقعدوا خياتي. والله غير يقعدوا لك شهرين داخل la boîte، والله ما يصرى بهم حتى مشكل. راح نديرهم بالموجود، جيت بالموجود، ماش حابة ن compliquer الحاله، ما شريت والو غير اللي كان عندي في الدار. قلت لكم 250 غرام مارغرين، كاس سكر glace ما عمرتوش مليح، حبه بيض، مغرفه مايزينا، وقريصه تاع الملح و la vanille. كملتها بفارينه وخدمتهم ليه ليه وطيبتهم ليه ليه، ما خليتهمش خياتي. راح نديرهم قلت لكم للدار. هذه la quantité تخرج لي حتى 62 حبه، 63 حبه، حتى ال 65 على حسب حبه بيض. من داك خياتي لحقوا لي حتى 70 حبه على حسب البيضة اللي درتيها. خطرات تلعب دور بزاف بزاف، وتلعب دور même الفارينه، كاين اللي تشرب وكاين ما تشربش، من داك تشدلك بزاف، من داك تشدلك قليل. عليها نقول لكم الوصفة وحدها دائما نقول لكم ما تكفيش، لازم نهضروا كلش في الفيديو باش كي تكون la différence بين الوصفات ما يكونش فيها لا خدع لا والو. راني نطيب، راني واقفة في الكوزينة. قلت لكم malgré فصل الصيف، ولا انا من عشاق فصل الصيف، ما يجينيش لا سخانه لا والو. كي يكون عندي خدمة نخدم، كي يكون حاب نطيب للدار نطيب، ما عنديش مشكل. المهم خياتي نقولها لكم، اطيب في الصيف يكون الصباح خير. كل ما تطيبي، كل ما تبكري، كل ما يجيك طياب مستمتع، كل ما تمليش من خدمتك. ومن بعد البنات دائما نقول لكم الروتين مع عشية راه نهار طويل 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 طويل، تقدري ديري العشية mais صباح خير، هكايا تردي كلشي لبلاصتو، وحاشاك تسيقي كامل حاله تقلقي كاع الدنيا، هكايا تبقى لك العشية طويلة. خياتي راني طيبت les tartelettes ليه ليه. راني ندير Nestlé caramel. اليوم راح ندير كاس كبير شوية باش يكفي la quantité اللي درتها، ما يتبقى لي فيها حتى حبه. خاطر كي ندير بالكاس تاع 200 ملي يخرج لي واحد 10 حبات ما يتكملوش. اليوم راني حابة نكملهم كامل خياتي. قد جبت كاس، على بالكم البنات اللي موالف يطيب الكيسان تعرفي القيس تاعهم واش راح يسقاموا لك. انا هذا الكاس راح يكفيني la quantité تاع 62 حبه، ولا درت كاس تاع 200 ملي راح يبقاو لي 10 حتى 15 حبه ما فيهمش الوصف، ما فيهمش الحشو. وانا حابة ندير كل يوم اليوم ونديرهم داخل بواطه ونديرهم خياتي داخل الفريجيدار، على خاطر la crème نقولوا Nestlé caramel ما راناش في الشتاء، يتسمى ما نخليهش برا puisque la température راهي عالية عاليه. وقلت لكم déjà كي ندير طلبيات للناس كاين واش ندير داخلهم باش يشدوا لنا، كيما راح الطلبيه نخدمها لا يجي باذن الله راح ندير فيها حوت الطوق باذن الله تعالى، راح ندير فيها الكاوكاو effilé. معناتها كاين شوية تغييرات في الوصفات على حسب الحال، على حسب الفصل خياتي. هنا Nestlé caramel درت لكم فيديو خاص، كاس تاع sucre glace، كاس تاع اللحظة خياتي، ونص كاس ماء مغلي، ومغرفه صغيرة تاع la margarine، وحده نديروها هنا وواحدة نديروها داخل الخليط. هذا الكاس تاع السكر كرملتو، كي تكرمل لي خياتي درت له مغرفه صغيرة تاع la margarine، خاطر في السخانه. ديروا مغرفه صغيرة، ما تكثروش، ما ديروش بزاف. في الشتا تقدري ديري مغرفه كبيرة، بصح في الصيف البنات نقصوا شوية على حسب la température اللي رانا فيها، وعلى بالكم رانا في حاله تاع الصيف تاع الصح تاع الصح. هذاك الخليط كي ميكسيتو بنات خيط، حبيتي بال bras mixeur، حبيتي بهدايا، المهم تميكسيه. وكي تذوب لك هذاك السكر تفرغيه، ما تفرغيش دفعه واحدة، فرغيه على 3 خطرات 4 خطرات باش ما يتحجرلكش، باش يجيك الخدمة ديالك سهلة، ما تقعديش واقفة بزاف في قدام الفرن ومع هذه السخانه وانت تدوري. قسميه على 3 دفعات 4 دفعات، فرغي بشوية وخلطي، ولحي الكاسرونه ديالك في الفرنو، خلطي بعيد على الفرنو، بعيد على النار خياتي، خلطي خلطي حتى تشوفوا ذاب بيف في خياتي. في وقفه راكي درتي Nestlé caramel، تقدري توجديه وتخليه في الفريجيدير. تحضيرات مسبقة مليح. وانا نطيب لي قلت لكم عندي كوش في الدار، ماهيش حابة نشري والو، قلت لكم باللي كاين راني نخدم juste باك خياتي للدار، يحبوهم ولادي parce que عطله صيفية هكايا، ماشي غير شط بالحليب ولا تفرجي في la télé، تقدري تجبدي شي حبات مع لاتاي خياتي، même مع لاتاي يتواسع ينتكلو خياتي. هاكو تشوفوا Nestlé caramel ضربه واحدة كملتو الدفوعات هذيك، لعبتو كبير بزاف باش يخرج في Nestlé caramel. شوفوا كيفاش يخرج مع الاول رقيق، ومن بعد يقعد لك خياتي كل ما يقعد كل ما يعقد. وشنو في الصيف وفي الشتاء ماشي كيف كيف، surtout في الصيف اللي راني فيه فوق هذو الايامات، تحسي دوره رقيق رقيق رقيق، بصح ديري في فريجدا كي يبرد وتشوفي كيفاش يولي. هذه الوصفة راهي معتمدة عندي من سنين وسنين. خلاص البنات les tartelettes ديالي راهم طابو ليه اللي راح نعمرهم، ما راحش نخليهم حتى لهم بعد. قلت لكم للدار روتين عفوي خياتي، هذا درتو كامل الصباح وراح ندير معكم. نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخير، واللي ما نساتش، اللي نسات ما دارتش like دير like هكا باش تدعم القناة، باش تخليها تطلع اكثر واكثر. والتعليق كالعادة المشجع، التعليق والدعم خياتي وال like راهو يلعب دور كبير كبير باش القناة، باش اليوتيوب يشوف ويعطيها بلاصتها، يعطيها قيمتها خياتي. فهمتوني؟ ان شاء الله تفهموني. شوفوا Nestlé caramel كل ما يقعد كل ما يعقد. en plus قلت لكم رانا في فصل الصيف، فصل حار يتسمى، ما تتقلقوش، خلوه يبرد بعقله. كي تشوفوه برد مليح راحت له كذاك السخونيه، ديروه في فريجيدير باش يعقد لكم ليه خياتي. انا قلت لكم راح نعمر ليه راح نخدم من ليه للدار خياتي، راح نعمرهم la quantité هذه راح تكفيني كامل 62 ولا 63 حبه تاع les tartelettes. قلت لكم نعمرهم ونديرهم داخل la boîte ونديرهم في الفريجيدير. ما احلى هذاك الشعور كي تكوني عندك حاجة قيس 4 ايام، قيس 5 ايام، قيس سمانه، ماشي كل يوم نوقفوا في الكوزينة نطيبو. من داك عندنا روتين خفيف، من داك ما عندناش كامل روتين، من داك شو نقول لكم، ياك راني ندير معكم روتين ماشي كل يوم كل يوم، على بالكم علاه، ياك قلت لكم déjà والله خياتي غير نصور ونوجد، بصح كي نشوف ما كاش نجاح ما كاش نفشل، مش راني نعاودها لكم، راني نقول لكم باللي الفشل يكسر، والفشل ما يخليش واحد يخدم، contraire يقتلو. وانا دائما نقول لكم عفوية وبسيطة، نحس روحي ما نصرفش بزاف، نحس روحي شغل وصفاتي اقتصادية، و même temps البنات la quantité كبيرة تشد بزاف، ماشي كل يوم في الكوزينة، ماشي كل يوم، فهمتوني؟ ان شاء الله تفهموني. نحب نقول لكم على بها نحب نبارطاجي معكم، وعلى بها خطات نفشل، وعلى بها هذا ما كان. شوفوا البنات كل ما يقعد كل ما يعقد، وانا ما خليتوش يقعد بزاف، juste برك راحت له السخونيه، عمرت les tartelettes ديالي وقلت نديرهم داخل la boîte، درت لهم chocolat simple. والله خياتي غير اللي كان عندي، ما حبيت نشري والو، دا خصتني شيكولا، بصح قلت معليش ندير اللي كاين. المهم راني طيبتهم، المهم راني درتهم داخل la boîte، المهم نسحقهم في الفريجيدير، والله غاملح بزاف بزاف، ماشي كي صيف ولا نقولوا c'est pas la peine. خطات نديرو هكا، خطات نديرو الكسرة تاع القبايل، خطات ندير المطلوع، كل خطره خياتي. المهم باك ما نخليش الحاجة في الدار ناقصه، هذا ما كان بجد بالموجود باللي عندك في الدار تقدري تفرحي بابسط افكار، بشي غير خفيف وظريف البنات. même chocolat كانت عندي هي تاع la pâte à glace تاع الميزان، قلت ما نشريش، قلت ندير غير هادي، c'est pas la peine نزيد نشري، بقات لي شوية ضايع ماشي بزاف البنات. علاه نهضركم هنا على الزيت، parce que راح نخليها للدار ليا، راح ندير لها شوية زيت، بصح ولا خدمتها للناس وباش تخرج لي لازم نخدمها بالماء في الصيف. على بها قلت لكم شوكولا في الصيف واعرة بزاف بزاف كي تخدميها بالزيت، نخدموها بالماء بال batteur. درت لكم déjà فيديو في القناة الاولى كيفاش نستغلوا شوكولا صيفية وكيفاش نستغلوا شوكولا شتوية، كاين la différence على حسب la température. الحلواجيات على بالهم كي يكونوا نخدموا، على بالكم باللي كيفاش يتعلم واحد، ونقولها لكم المبتدئات، البنت. صغيرة كبيرة moyenne اللي جات. كيفاش تعلمي خياتي؟ تتعلمي بالخساره وتعلمي ب la pratique. كي تكوني تخدمي l'expérience هي اللي تعلمك البنات، ماشي غير فيديو وحده. هنا درت chocolat blanc ما نديرولها حتى اضافه خياتي، داخل un sachet ونحطوها داخل حمام مائي ونخلوها خياتي تذوب عاقلها حتى اضافه خياتي، ونديرها juste باك الديكور. هذا ما كان ياك العين تاكل قبل من الفم خياتي. ماهيش حابة نقول لكم ن compliquer ولا نشري باللي كاين في الدار اللي خدمت les tartelettes. والله خياتي قعدوا نقدر نقول لكم واحد قعدوا واحد 20 jours à peu près، وكل ما يقعدوا كل ما يجوا بنان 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 بنان، وهذيك la pâte ديالهم طرية مانيش عارفه. كملت les tartelettes قلت وانا كنت البارح وشمخت العجين ديالي، قلت نزيد ندير مرقه تاع الرشته ونخرجها للبالكون. بنات اليوم راني نطيب في ال balcon juste باك يكون filmé باك يكون صور لكم اللي نوريكم في la cuisine تاع الكوزينة، على خاطر même ال gâteau les tartelettes البنات طيبتهم في البالكون، كلش في البالكون. السخانه راهي كبيرة بزاف بزاف، باش نزيد نشعل cuisinière ونشعل الفورنو impossible. لا même طلبيت باذن الله تعالى راح نطيب، راح نبكر وراح نطيب في البالكون هكا باش نقص la température في الدار. لازم عليا ندير هكايا باش تنقص السخانه، خاطر impossible السخانه راهي قوية بزاف بزاف في كل جهة. هذه العجينة المرقه خلاص، مرقت الحميصه والدجاج والبصل كالعادة مارينيتو، خرجته للبالكون يصفر يتصفر واحد نص ساعة، ونزيد ندير ال courgettes خياتي ونطفي المرقه ديالي ونخليها تبرد. البنات راني طيبت هنايا فطور وعشاء، قلت لكم malgré سخانه ولا واحد ما يعرف واش يطيب واش من الساعة يطيب فيها وين يطيب فيها. اللي ما عندوش بالكون ولا الله حليلو يدير حاجة خفيفة وظريفه، واللي عنده normal تقدري طيبي بكري وطفي الفرن عادي، تبرد الدار عادي خياتي. وشنو خلي حاجة اعزك الله، خلوا المسيح هو الاخر باش تبقى الدار باردة ونقيقيه. البنات هذه العجينة هو دقيق رطب كان عندي قريب يخلص لي، مازال ما خلصش قريب راني ن débarrasser خياتي. شمختو البارح العشية، والله يا خياتي غير شمختو باك ما عجنتوش كامل، شمختو درتو داخل un sachet. وشنو شمختو؟ يابس يابس باش تجيني رشته ديالي شابه. ودرت لكم déjà vidéo ماشي خطره ماشي زوج، والله يا البنات رشته الطريقة ديالي غير سهلة، malgré سخانه malgré مانيش عارفه، والله يا خياتي غير سهلة. نقدر نقول لكم une demi-heure pas plus. هذا ما كان خياتي دين دين كيف ليه خدمتها، ليه طيبتها، وليه طفيت لها. والبنات راهي دات la grande quantité، دات والله ما شفت شحال شمخت بيه، خرجت لي الله يبارك، خرجت لي يعني دوك تشوفوا خرجت لي ما شاء الله، والله ما فيها التعب ما فيها الشقة. ما تقولوش الصيف ما نخدمش، لا لا، شمخي العجينة تاعك في الليل وشمخيها يابسة، وغدوه ديك الصباح خدميها كيما نخدم فيها انايا. جيبي la machine ديالك. وشنو الرشته ديما نقول لكم اللي ما عندهاش الماشينه ما تقدرش تخدم الرشته ابدا، ماشينه لازم تكون في الرشته ولا machine. نوريها لكم عندي ثلاثة راهي قديمة قديمة قديمة، بصح كي نستحفظ على الشيء jamais تخسر لي خياتي. هذه هي ماشينتي، والله راهي قديمة بزاف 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 قديمة، بصح نستحفظ عليها، نمسحها كي نكمل ما نغسلهاش خياتي. وكما نقولوا خدمت بزاف الكاطو للناس كي كان عندي local et tout، خدمت والله واحد الوقت يعني خدمت بزاف بزاف، بصح من النوع الرفيع. هذه la marque made in Italy، سمع على بالكم بلي تاع الطليان هما la meilleure، شغل ماشي l'original، يتسمى حاجة l'original تشد لك اطول من راهي قديمة بزاف، des années des années des années des années، قديمة بزاف بزاف خياتي. هذا البنات هذه العجينة قلت لكم تكون يابسة، تكون الخدمة تاعكم ساهله وخفه خفيفة. راني نخدم ليه ليه ونحط ليه ليه وتنشف لي ليه ليه، على خاطر premièrement السخانه و deuxièmement شمختها اليابسة، وهكا تجيني خدمتي سهلة، الرشته سهلة بزاف. كاين بزاف لي bon للناس ما نخدمهاش، بصح انا للدار كيلو 2 كيلو ما عنديش مشكل معاها، نخدمها ليه ليه، ما نشريهاش تاع خطره ولا زوج، نشريها كي يكون عندي وقت ضيق، الله غالب الله غالب، بصح كي يكون عندي الوقت اللي يتسع et tout نخدمها في الدار، والله ما نعجز عليها. نحبوها بزاف بزاف، بنينه malgré الصيف خياتي ولا غير بنينه. نشجعكم ونحفزكم ونقول لكم شمخوا شوية دقيق في الليل والصباح ديروه وتجيكم الخدمة مستمتعه. هنا شمخت قلت لكم خدمتها numéro 2 بعد 4 ومن بعد la machine ديالي تخلص حتى لل sept. نقول لكم الرقوقيه على حسب la machine، كاين رقوقيه حتى 9 وكاين رقوقيه حتى 7. انا هذه بدات الرقوقيه تاعها اسمها الرقيق تاعها هو 7، ما نخدمها في 2 بعد نخدمها في ال quatre وبعد نخدمها في ال sept. انا نحب رشته تكون رقيقه، ما نحبهاش تكون خشينه. كاين ماشينه تخلص حتى النف، قلت لكم النف تاعها هو رقيق، وكل واحد يشوف باش يخدم عليه، كل واحد يخدم واش يخرج عليه، اللي حبه خشينه يديرها خشينه، واللي حبه رقيقه يديرها رقيقه. شوفوا البنات راني صورت لكم كلش. La table تاع الكوزينة ندير لها شوية فرينه ونبدا نفتح. وشنو قلت لكم؟ شوية برك خليتها فوق ال potager، ماش même pas الصالون ولا ليه في les coins في ال potager، نفرش ونخدم ونخلطها تنشف، ندور في هادي وفي هادي نلقاها نشفت لي. الرشته البنات اتم درت لي grande quantité، قسمتها على زوج خياتي هنايا. درت النص ومن بعد درت النص هنايا. لازم تخلوها تفور، المرحلة الاولى تفور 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 تفور، خلوها تفور. على بالكم كل ما تفور بزاف كل ما تلصق لكمش، كل ما تجيكم الخدمة ما تلصقش. كي تروحي تفرغيها من الكسكاس تجيكم كيما نقولوا تنفتح. هنا البنات مازال ما درت لها والو. اللي يحب ما يطيبهاش هذاك النهار ويحب يبسها يجيب شوية زيت في يدو ويدهن الزيت في يدو ويفتحها، هذا ما كان، وتخليها تنشف. واللي يحب يطيبها كيما راح نطيبها انايا، انا راح نطيبها دوكا. تسمى نجيب ال bol تاع الماء وندير له شوية زيت زيتون ومن بعد نبدا نفتح. قلت لكم اللي يفتحها باش اللي يخدمها باش تنتكل هذاك النهار يبدا يشمخها بالماء والزيت، واللي حاب يخليها يابسة يخبيها، par exemple يخدمها اليوم ياكلها ومن بعد يخليها تيبس، باش نقولوا كيما تنباع عند ال boucherie، تنباع رشته داخل sachet، تخلوها تبرد، ديروا برك شوية زيت في يديكم، فتحوها وخلوها تبرد، ودوها داخل un sachet وخلوها سمانه، pas plus pas plus البنات. ما تقدريش تخلي رشته داخل un sachet ما dépasser سمانه، surtout في الصيف impossible. Mais je préfère نطيبها اليوم كامل normal، تقعد يومين 3 ايام ما عندي حتى مشكل، contraire هكا نضمن روحي باللي ما راحش تخسر لي. شوفوا كيفاش تفتح ما شاء الله. والله يا خياتي نعاود نقول لكم والله ما عجنتها، ما كسرت راسي فيها ما والو. شحال من خطره عندكم روتين تاع رشته، شحال من خطره عندكم فيديو تاع رشته، انا هذا هو الحاجة اللي نقدر نخدمها معكم ونقول لكم ما نقدرش نحكي في حاجة خاطيتني ولا عندي روتين بسيط عفوي تاع الدار راني partagé تو معكم. هكا المشتركات الجدد اللي ما يعرفنيش القديم دائما نقول لكم درت لكم déjà القديم، ماشي ما درت لكمش، بصح هذا هو الروتين ياك نعاودو وقت كيفاش نديروه، نهار نديروه مع هذا ونهار نديروه مع هذا. هذا هو الروتين دائما نقول لكم اللي دائما ويويز تقدر تخدموا معاكم. راني نفور فيها، تفوريها jusqu'à 4 fois على حسبك انتي كيفاش حبيتيها. فورتها 3 fois ولا 4 fois. كل ما نفورها نفرغها، ندير شوية الماء بالزيت الزيتون في ال bol ونبدا نفتح فيها. وانا خياتي باش كون خدمتي منظمة، ليه ليه نبروسي هذه la machine، ليه ليه نديرها داخل les sachets ونردها بلاصتها هكا، كي نحب نسحقها ما نلقاهاش فيها غبار تاع الفارينه. ياك الفارينه لازم نمسحوها ما نغسلوهاش. خياتي نقول لكم نصيحة مني، ما تغسلوش les machines تاع البقلاوه ولا، امسحوهم لحولهم كامل هذيك الفارينه وديروهم داخل un sachet ولا داخل كرتونه. الكرتونه de préférence خياتي ماشي مليح كي تخبوها في الدار، الكراطن في الدار ماشي مليح، الكرتون كي يقدم ماشي مليح، يجيب لكم حشرات صغار خياتي. Je préfère ال sachet خير. هنا راني فورت التفويره الاخيرة خياتي وراح نسقي قدامكم. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم ما يكونش مملة، ان شاء الله ما درتش بزاف، ان شاء الله فتكم باي معلومة صغيرة برك. هذه هي الرشته ديالي بال courgette، وقت ال courgette والحميصه، ودرت لها deux morceaux تاع ال poulet. البنات لحقنا نهاية الفيديو، دعم وتشجيع منكم راه يعاوني بزاف بزاف، يخليني معكم ان شاء الله. نتلاقاو في الفيديو الجاي باذن الله.